أهلا بيكم في فيديو جديد. هنعمل مع بعض النهاردة الشنطة الجميلة دي، أسهل وأسرع شنطة ممكن تعمليها ونتيجتها روعة. وكالعادة هنعمل الشنطة مع بعض خطوة بخطوة بكل التفاصيل. يلا بقى اشتراك وكمان فعلي الجرس عشان يوصلك أي فيديو بنزله، ومستنية الكومنت بتاعك تعرفيني بتشوفيني من أي مكان وإيه رأيك في الشنطة، وكمان اعملي شير عشان يوصل لأكبر عدد من الناس ويستفيدوا بيه. استخدمت خيط مكرمية قطن، سمك الخيط 2.5 مللي، واستخدمت معاه إبرة رقم 3.5 مللي. بدأت وعملت عقدة بداية واشتغلت 65 سلسلة. خلصنا ال65 سلسلة دي. أول سلسلة مليش دعوة بيها، بشتغل في السلسلة اللي بعدها وبدخل جواها وبعمل غرزة حشو، والسلسلة اللي بعديها برضو بدخل جواها وبسحب خيط وبعمل غرزة حشو، وهفضل شغالة غرز حشو على طول السلسلة. وصلنا لاخر غرزتين وبرضو هدخل كده جواهم وهعمل غرزة حشو، يبقى مجموع الغرز 64 غرزة حشو. هرتفع سلسلة والف الشغل، بسيب غرزة الارتفاع طبعا مش بشتغل فيها، وببتدي اشتغل تحت الحلقتين غرز حشو. هفضل شغالة غرز حشو برضو لحد ما اكمل باقي السطر، يعني برضو هيكون مجموع غرز الحشو عندي 64 غرزة حشو. هفضل شغالة غرز حشو عادي خالص لحد ما ارتفع عدد سطور. اشتغلت القطعة اللي هي هتكون جسم الشنطة الأساسي. القطعة 41 سنتي في 20 سنتي، وناخد بالنا ان احنا مش بنفصل الخيط بلون مختلف او بنفس اللون. هبدأ اعمل جيوب الشنطة، هعمل عقدة بداية واشتغل 27 سلسلة. بسيب سلسلة وببدأ من السلسلة اللي بعدها ادخل جواها واعمل غرزة حشو، وهفضل شغالة غرز حشو على طول السلسلة، يعني هشتغل 26 غرزة حشو. وهفضل شغالة قطعة بغرز الحشو لحد ما ارتفع عدد سطور. ما بفصلش الخيط، بفوت كده شوية خيط وبعدين افصله. دي كده القطعة الاولانية. وبنفس عدد الغرز هعمل قطعة كمان، وبرضه ما ننسيش ان احنا نسيب شوية خيط في القطعة التانية زي الاولانية. ده كده جسم الشنطة، ودي الجيوب. هاجي بقى على جسم الشنطة كده وهتنيه. ده كده هيكون وش الشنطة عندي. هجيب الجيب الاولاني وهبتدي كده احطه على وش الشنطة واظبط مكانه
وبالخيط اللي احنا سايبينه ده كده اخر غرزة اهو هطلع الخيط منها، وقبل ما اثبتها هنضف القطعة من خيط البداية. هنرجع بقى للخيط اللي احنا هنثبت بيه الجيب في جسم الشنطة بإبرة تنظيف، وهبتدي ادخل الخيط كده في إبرة التنظيف 1 2 3 4، وفي الغرزة الخامسة كده هبتدي ادخل بإبرة التنظيف في جسم الشنطة واسحب الخيط، وابتدي بقى واحدة واحدة اخيط الجيب في جسم الشنطة عادي. اخد بالي وانا بخيط الجيب انه يكون الخياطة مستقيمة. هفضل بقى مكملة بنفس طريقة الخياطة دي لحد ما اكمل الجيب كله، وثبت الجيب التاني بنفس الطريقة. هبتدي انضف القطعة بتاعتي من الخيط بتاع البداية تحت الغرز، هنرجع بقى للخيط اللي في جسم الشنطة. هدخل بالإبرة تحت الغرزة الأولى وبلف كده بالإبرة من وراها، وبطلع من الناحية التانية بالإبرة أسحب خيط وبعمل غرزة حشو. ناخد بالنا أنا مش بدخل تحت الحلقتين، لأ، أنا بدخل وبلف الإبرة كده من ورا وبطلع من الناحية التانية وبعمل غرزة حشو. كمان مرة بدخل كده بالإبرة وبلف كده حوالين الغرزة وبطلع من وراها كده وبعمل غرزة حشو. طب ليه انا بعملها كده وما بعملش حشو عادي؟ عشان انا لو عملت حشو عادي هيفضل مستمر في ان انا اكبر جسم الشنطة، لا، انا كده هبتدي اعمل جناب الشنطة. بدخل كده بالإبرة وبلف حوالين الغرزة وبطلع من الناحية التانية وبعمل غرزة حشو، وهفضل بقى مكملة كده طول السطر. ده بيكون شكلها اهو بدأ يفصل. وناخد بالنا من عدد الغرز، لازم يكون عندك في الجنب 64 غرزة حشو. هفضل بقى مكملة بنفس الطريقة على طول القطعة كده لحد ما اوصل للآخر. وصلنا للآخر برضو بلف بالإبرة كده حوالين الغرزة وبعمل غرزة حشو.
وناخد بالنا برضو من الغرزة الأخيرة دي عشان يبقى عندنا 64 غرزة حشو بالظبط، منبقاش نسينا ولا غرزة. هرتفع سلسلة وألف الشغل وهبتدي أشتغل حشو عادي خالص تحت الحلقتين، واللي بعدها برضو غرزة حشو عادي خالص تحت الحلقتين، وهفضل شغالة غرز حشو عادي تحت الحلقتين لحد ما أوصل لآخر السطر. وصلنا لآخر الجنب، هنبتدي بقى نقفل الجنبين كده مع بعض، هنبتدي نتني كده القطع على بعض، الجيوب بتاعتك تكون هي اللي جوه، تمام. وبعدين هنحط القطع كده الجنبين قدام بعض وارتفع سلسلة، وابتدي بقى تحت غرزة الحشو الأولى مع غرزة الحشو اللي قدامها، وهعمل غرزة حشو. يعني بعمل ايه، بدخل تحت الحلقتين في الجنب ده وتحت الحلقتين في الجنب اللي قدامه، اسحب خيط واعمل غرزة حشو تاني، بدخل تحت الحلقتين في الجنب ده وتحت الحلقتين في الجنب اللي قدامه، بسحب خيط وبعمل غرزة حشو. بفضل بقى مكملة ادخل تحت الحلقتين في الجنب ده وتحت الحلقتين في الجنب اللي قدامه، اسحب خيط واعمل غرزة حشو لحد ما اكمل باقي السطر. خلاص كده وصلنا لاخر السطر. وبعد ما بقفل الجنب كله برتفع سلسلة وبعدين افصل الخيط، اطلعه من الابرة وبعدين ابتدي انضفه عادي خالص تحت الغرز. ولما بقلب القطعة بتاعتي ده بيكون شكل الجنب. هعمل الجنب التاني بنفس الطريقة بتاعة الجنب الاولاني، بس هوصل الخيط عادي، هعمل عقدة بداية وبعدين اوصل اول غرزة بعقدة البداية اللي انا عملتها، يبقى انا كده خلاص وصلت الخيط في القطعة بتاعتي عادي. وبعدين ابتدي اقفل بنفس الطريقة، بدخل كده بالابرة والف كده حوالين الغرزة واعمل غرزة حشو. هفضل بقى ماشية بنفس الطريقة، بس اتأكد ان عندي 64 غرزة حشو على طول السطر، وبعدين اعمل نفس اللي انا عملته في الجنب الاولاني بالظبط. بعد ما عملت الجنب التاني بقى وقلبت القطعة بتاعتي، ده بقى شكلها. وعشان اعمل القلاب عملت عقدة بداية وبعدين عملت 16 سلسلة، هسيب سلسلة وهدخل في السلسلة اللي بعدها وهعمل غرزة حشو. هفضل شغالة غرز حشو برضو لحد ما ارتفع عدد سطور.
عملت قطعة طولها 12 سنتي والعرض بتاعها كان 10 سنتي. فصلت الخيط وهبتدي بقى انضفه كده تحت الغرز، وبعدين هركب القفل. تقدري تستخدمي نوع القفل ده او اي نوع قفل انتي تفضليه او حتى مغناطيس. كده القلاب بتاع الشنطة جاهز عندي. هظبط مكانه كده وبإبرة تنظيف وابتدي اخيطه في جسم الشنطة. وبرضو اخد بالي ان الخيوطة تكون على خط واحد. بس في الاخر كده بعمل عقدة بالخيط وبعدين بنضفه تحت الغرز. كده خلاص الشنطة عندي جاهزة. هنبتدي بقى نعمل مع بعض الايد. دول حلقتين سهلة الفتح. اخدت الحلقة الاولى كده وابتديت اسحب كده الخيط جواها وهعمل سلسلة، وبعدين برضو هدخل جواها وهعمل غرزة حشو. ادي غرزة الحشو الاولى، وبعدين هعمل برضو هدخل بالابرة جوايا وهعمل غرزة حشو كمان، يبقى عملت غرزتين حشو. هلف كده ايدي وهدخل تحت غرزة الحشو الاولانية تحت الحلقتين بتوعها وهسحب خيط وهعمل غرزة حشو عادي خالص. بلف ايدي هلاقي عندي ضلعين كده اتكونوا في الجنب. ايوه هما دول بالظبط. بدخل بالابرة تحت الضلعين دول وبعدين بسحب خيط وبعمل غرزة حشو ومشدش ايدي. هلاقي برضو ضلعين اتكونوا في الجنب تاني. بدخل بالابرة تحت الضلعين دول بسحب خيط وبعمل غرزة حشو. برضو بلف ايدي والاقي الضلعين اتكونوا تاني. بدخل بالابرة تحت الضلعين اسحب خيط واعمل غرزة حشو. هلف ايدي الاقي الضلعين اتكونوا تاني، ادخل بالابرة تحتيهم اسحب خيط واعمل غرزة حشو، وهكذا بقى. الف ايدي الاقي الضلعين اتكونوا، ادخل بالابرة تحتيهم اسحب خيط واعمل غرزة حشو، وبفضل بقى ماشية بنفس الطريقة لحد ما اوصل لطول الايد اللي انا عايزاه. انا هنا خلصت الايد. انا عملت الطول متر، تقدري طبعا تطولي الايد عن كده او تقصريها حسب ما تفضلي. فوتت كده شوية خيط وقصيت بالمقص، طلعت الخيط خلاص من الايد وابتديت اركبه في ابرة التنظيف. وهبتدي بقى في الحلقة التانية اخيط كده الايد فيها. خلاص كده انا الايد عندي جاهزة.
بإبرة التنظيف برضو، وأي خيط زيادة هنبتدي ننضفه تحت الغرز. والله مستنية ايه عشان تجربيه، أظن مفيش ولا أسهل ولا أحلى ولا أشيك من كده. أي تفاصيل ما قلتهاش في الفيديو هتلاقيها موجودة عندك في صندوق الوصف. اشتراك، واستنوني في فيديو جديد.